قد خطئنا وأثمنا وظلمنا أمامك ولا صنعنا كما أمرتنا، لكن لا تسلمنا حتى الغاية يا إله أبائنا. نسبح ونبارك ونسجد للرب أيتها الخليقة سبحوا وباركوا الذي تمجد أجهد السماوات وترتعن بالمشربين والسرافين وارفعوا إلى جميع لا تفسر لأن الحبل بغير زرع ولا فساد من أم غير عارفة خبرة فلذلك بإيمان مستقيم تعظمك كل بما أنك أم عالم.